اذا فقرة اش واقع لهذا المساء. الوداد، اللوغو ديال الوداد اخيرا تم تأييد القرار ديال الصادر ديال لجنة الاخلاقيات بسبب نشر اللوغو ديال الوداد غير مطابق للشعار الرسمي ديال الوداد. كنتو عاقلين على الفريق الغريم ولا الرجاء اللي حطوا اللوغو ديال الوداد محيدون منه النجمات، وكانوا استانفوا القضية وهاد الامور هذه. المهم الوداد غادي تخلصوا واحد 10 المليون من عند الرجاء. انا في النظرية ديالي هذاك البتر ديال اللوغو ديال الوداد في نظري انا ما يستحقش 10 المليون، ما يستحق واحد 300 ولا 400 مليون، واحد 300 ولا 400 المليون، لان هاد الامور هادي باش ما عمر شي واحد يتجرأ انه يديرها، يعني باش الناس تعرف، لان اللوغو اغلى بكثير من هذاك le montant اللي تعطى لجنة الاخلاقيات. بحال شي واحد كضربوا على يديه. دابا راه الفلوس موجوده. دابا ياك دابا كاين شي sponsor قالوا لي ديال 5 المليار، نص كازا كلها ما ناعساش. حسبان قال لهم غنجيب لكم 5 المليار، راه كاين العاق نضربوهم واحد 400 500، وعمر شي واحد باقي لا داخل المغرب ولا خارج المغرب. ولكن هاد الامور هادي والحمد لله راه الوداد شريفه. راه السي هاله الرئيس السابق ديال الرجاء راه هو اللي كان خرج وكان قال لك انا ما عارفش، انا هادي. ايوا سير بصحتك وليدي، يلا خذ هادي. المهم هادي بالنسبة اللوغو، كنت نتمنى تكون يعني المخالفة ولا تكون اكثر يعني، ولكن المهم هذا غير بين قوسين. اوكي، القناة ديال الاهلي كتحصل على رسميا على الحقوق بث المباراة ديال الافتتاح ديال كاس العالم للاندية اللي غادي يلعبوا ضد انتر ميامي الاهلي. على حسب احمد الشرقاوي اللي هو يعني خبير وصحافي بالنسبة للقناة ديال الاهلي، الاهلي خات رسميا الحقوق ديال البث المقابلة ديال الافتتاح. اين نحن من هذا؟ الناس خدامين. هو ال coupe du monde باقي ليه واحد 6 شهور ولا نقول واحد 5 شهور، والناس راه خادوا الحقوق ديال البث ديال الافتتاح. حنا باقيين مضاربين مع امور من هنا ومن هنا، وكنقلبوا من هنا ومن هنا، واكثر من هذا دايرين حتى التعليق، شكون اللي غادي يكون معلق على المقابله. اذا الناس مقادين الامور ديالهم، ولما لا نسمعوا sponsor، نسمعوا مسائل جايه. اذا هذه الامور هذه ما غريباش على ملي كتكون عندك فريق ومؤسسات، يعني الناس خدامين بكري. اذا كانت واحد الامور اللي عندها علاقة بالملعب الزاولي، لان كانت غتلعب فيه واحد المقابلة ديال المنتخب الوطني مع المنتخب التونسي في الكره المستطيله، اللي يعني ال rugby à 15. ولكن داكشي علاش ناضت يعني المشكل، ماشي مشكل، mais في les réseaux sociaux ناض بزاف ديال القيل والقال على هاد الامور هادي. ما زعما امور باينه. داكشي علاش كانوا المقابلة ديال الحسنيه غتلعب السبت ضد الحسنيه، الوداد ضد الحسنيه غتلعب السبت، ولكن دابا ما كاينش اشكال، غيتلعب في الوقت ديالها يوم الاحد. يعني غير هاد الامور هادي خرجوا الناس يعني كيهضروا على هاد الامور، وهادي هادي هادي اي حاجة اللي عندها علاقة بالوداد يعني كتنوض فيها polémique. واش يعقل ان غادي تلعب؟ واش الانسان اللي عمرو لبس الشورت في حياته كيفهم بان واش ممكن تلعب مقابله ديال الروغبي قبل من المقابلة ديال كره القدم؟ هذاك ال terrain كي غيولي؟ ال common sense، راه غير الانسان خصو يفهم هاد الامور هادي. والصلاة على النبي. اوكي، المهم المقابلة غتكون يوم الاحد في نفس التوقيت، 8 ديال الليل بتوقيت المغربي. واخ بين قوسين يعني اللاعب الشادلي اللي كيتغيب على اللي قال لك يتغيب على التداريب. الشادلي كنا هضرنا عليه هذه يعني واحد الشهر. يا هضرنا على شهر وقال لك لا كاينش مشكل، ما عنده حتى شي مشكل، بخير وعلى خير. كنا هضرنا عليه وقلنا راه كاين مشكل ديال هذا الشادلي هذا ديك الساعة قبل ما يتفتح الميركاتو، وقلنا كاين جوج الحوايج: اما الا كانوا مقتنعين به وذاك، الا ما كانوش شوفوا مع شي حل وصيفطوه. كان الميركاتو باقي ما تحلش. قال لك لا، وهاد الهضرة وهذا والمدرب متشبت به وهاد الامور هذه وهذه. دابا اليوم كتجي اخبار من داخل الوداد ان يعني اللاعب ما كيجيش يتريني، قالوا لي سير دبر على فرقه هذه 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 هذه. انا دائما دائما كنسول علاش كتخليو، راه باينة مني في الميركاتو كتجيب ثلاثة les ailiers وهو كيلعب ailier، راه ما غاديش يلعب، راه باينه. ما لعبش في كاس التميز، ما لعبش. اذا كاين اشكال. علاش كتخليو الواحد حتى الدقيقة 90 وعاد كتقول ليه سير قلب على فرقه ولا سير جيب فرقه ولا سير هذا؟ انا قلتها وغنعاود نقولها، هاد الامور هادي ياك حنا عارفين عنده agent algérien، كون على تيساع هذا، كون على الاقل قبل ما يبدا الميركاتو ولا شي حاجه، سير اسيدي الله يسهل عليك. فاش هضرنا عليها وقلنا راه كاين اشكالية بالنسبة للاعب الشادلي، يعني سير دبر على راسك وتفاهموا à l'amiable، والله يعاون الله يعاون. الا ما كان يعني ما باش تبقى شاد اللعاب، تبقى شادو ما تعطيه وراقي وهذا، راه باين غيمشي ل litige، باينه. ولكن انا قلتها وغنعاود نقولها، انا عارف علاش ما كيبغوش يصيفطوا اللعابه في الوقت المحدد ولا في الوقت اللي خصهم يمشيو. ملي تحل الميركاتو سير اسيدي، يكون عارف راسو هو غادي يمشي بحالاته، لانك انت كتصيفطو حتى كيقرب يعني يسالي هذا، باش يسالي الميركاتو، باش ما دير حتى شي فرقه، باش يبقى يدور. وتا مشى لشي فرقه كيكونوا déjà دايرين préparation. شكون هو المدرب اللي غادي يقبل انه لاعب جاي تا الاخر وغادي يدخل؟ ما يمكنش. حتى شي الا مشى وتالق مع ديك، مع العلم كانت باغا الجيش، كانت باغا فراقي في البطوله، الا مشى وتالق مع الكرارس اللي غيجيو عندنا حنايا، غا الناس غتبدا تقارن ما بين هذا اللي صيفطو وما بين هادو اللي جبتو. اذا هاد الامور هادي هي اللي دائما انا عندي فيها اشكال. يعني الا كان واحد اللعاب ما داخلش المنظومه، صيفطوه على تيساع وخليه يمشي يدبر على راسو، غنربحوا litige وصافي وغنكونوا مهنيين. هذا دابا ملي توزع هذا خصك ال contrat ديالو، علم الله شحال مسيني معاه، علم الله شحال كيتسال، شحال واخد، شحال هادي، وكتولي داخل شي امور اخرى حنا في غنى عنها. اذا غدا ان شاء الله في برنامج الساعة مع الحمراء نناقشوا عده محاور اللي كتهم الفريق ديالنا بطبيعة الحال. اذا كونوا في الموعد. تصبحون على خير.